مع تيعمر هذاك الشيء بغيت ندير ديما ونخرج. السلام عليكم، تحية للاخوان. المهم السيدة هي راه الفلوس ديالها، البسطام ديالها. كنشكر هذا المهني مشكور، ها المهني اللي جاب الناس ال sac ديالهم مشكور، الله يجازيك بخير، الله يرحم لك الوالدين. ها هما الناس. نور الدين هانيه الله يحفظك اخويا، حنا تنديروا على الواجب ديالنا اخي نور الدين والله. او سبحان الله هذيك السيدة مرضية والله العظيم، هذيك السيدة ما شاء الله عليها. عرفتي علاش؟ حيت ال sac درتو اللور ما درتوش القدام، وانا سبحان الله العظيم عرفتي شنو، هذيك السيدة منين حطيتهم زيت واحد السيدة اخرى ركبات حدايا فهمتي، وطلعت عاوتاني للودايه، من الودايه طلعت طلعت لحين النهضة سبحان الله العظيم، ومشيت جلست في القهوة وانا ما كاين ديك الساعة لا sac لا والو. جالس مع واحد الصديق ديالي كان مصدعني، هو اللي طلعت عنده الحين النهضة، درنا قهوة، بقى جالس معايا في الطوموبيل تسمع، هو عنده تليفوني وانا عندي التليفون ديالي، تسمع ويلي ما تنقولش هذا الشيء، نقلب قدامي طا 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 والو، ورجعت اللور. عرفتي هذاك ال sac سبحان الله طاح وجا اللور لتحت من رجلين، ايوا والله العظيم والله نعرق يا صاحبي، قلت اش هذا العجب هذا وهذا وصافي. شديت التليفون طق حليته، بات لي السمية الاولى وانا نعيط، عيطت لقيت هذيك السيدة اللي معاها مسكين، قلت لها اختي الله يجزيك بخير هاد النمرة ديال واحد السيدة، قلت لي oui لقيتها عند هذاك عبد العالي اللي في pointage، لقيتها عنده وقال لي تجي دابا، قال لي تجي، قلت له صافي خويا انا جاي دابا. صافي هذيك واش جيت مسكينه بقات تتعنق فيا وتبوس فيا والله يجزيك بخير وتعاملتي معنا زوين وهادي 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 وهادي. قلت لها اختي انا راه اقل الواجب ديالي هو هذا، قلت لها الحمد لله منين الحمد لله انت مرضية، ماشي انا اللي كان غير الخدمة، انا ما عندي ما ندير حاجة ديال امي راه تترجع ليا. قلت لها انت اللي مرضية اللي سبحان الله العظيم ال sac اللور كون كان غير القدام ال sac اللور، وسبحان الله مسكينه والله الا عرفتي شحال تدعي معايا. وقلت لي سبحان الله واحد السيدة حتى هي تبارك الله واحد السيدة شريفه باينة شريفه. ايوا خويا الله يرحم الوالدين وصافي، حنا بغينا رحمه الوالدين، حنا لا وصل لوالدينا غير دعاوي الخير وتنفرحوا والله. تدير شي جميل يدعي معاك بنادم راه هذا هو الخير كله.